ورحمة الله وبركاته. معكم مهنا من قناة مهنا عبد الله. بنجيب لكم مقطع يعني جاي يتحدى نفسي هذه الحلويات. طبعا حامضة، نكهة الليمون، هذه نكهة التفاح الأخضر، ونكهة برتقال. راح أشوف كم حبة يمديني آكل بأول نكهة ليمون. 1 2 3 بسم الله. فتحي نعم حرام. هنا فتحت. طيب هنا شايفين شكلها، هذا هو حبة حامضة، حبة واحدة. حموضة غير طبيعية. نلقى حلاوة ثانية اللي هي هذه. نشوف خلطهم مع بعض، نشوف كيف يطلع الطعم. به نخليه بنحب طعمها حلو يا ولد. هد قشر برتقال. هذه طبعا هذه كل النكهات. في واجد مثل ليمون، التفاح الأخضر، البرتقال. هذه أحمر واحدة. بس هذا كان فيديو، لايك واشتراك سبسكرايب. السلام عليكم. كان معكم أنا عبد الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.